السلام عليكم متابعينا الاعزاء، معنا في هذا الفيديو واحد الشقة رائعة للبيع في الدار البيضاء، عين الشق، منطقة ولاد طالب. الشقة مصلوحه مزيان وبشكل فاخر و moderne وكبيره ما شاء الله. المساحة ديالها 120 متر مربع، فيها ثلاثة ديال الغرف، جوج ديال الصالونات، جوج ديال les séjours، مطبخ وحمام. بالنسبة للمزيد من المعلومات، الطلب والثمن بناء على طلب صاحب الشقة، ما عليكم إلا توصلوا على رقم الهاتف اللي غادي نخليه لكم في العنوان أسفل الفيديو.